بجد انت طلعت جامد قوي، بس بجد انت طلعت جامد قوي، بس بجد انت طلعت جامد قوي. اه لو تجيب بوسه. ايه ده يا بنت انت اتجننت؟ انت عارف دي مين؟ دي نسرين بنت صاحب القريه. صاحب القريه ده اللي ما بيكسرلكش كلمه؟ اه طبعا. طب ولا يرد لك طلب؟ اه طبعا. طب انا ليا طلب عندي. ايه؟ ماشي موضوع بنته ده والنبي انت اتهبلت. يلا ده ورايا مصيبه. يا شنطه شنطه.